الكثير من الناس ولدوا تعساء، فمنهم من عاش مع عائلة مؤذية نفسياً وجسدياً، ومنهم من تربى مع أصدقاء قاموا بتشجيعه على السوء، ومنهم من تعلم على يد حثالة من المعلمين الذين رسموا له طريقاً للفشل. جميعنا على علم بأن الحياة ليست عادلة، ولكن لا داعي للقلق أعزائي المشاهدين. يمكن لأي أحد أن يكون تعيساً في أي وقت وأي مكان إذا عزم على ذلك. ولكي لا نطيل عليكم الحديث، نرحب بضيف البرنامج أستاذة علم النفس ومستشارة التنمية الشخصية الدكتورة علا، لتحدثنا عن موضوع حلقتنا اليوم: كيف تكون تعيسة. أهلاً وسهلاً فيكي دكتورة. أهلاً دكتورة، حضرتك عندك سنين من الخبرة في مجال علم النفس، وصار لك فترة طويلة بتقدمي جلسات للتنمية الشخصية بتركزي فيها على الجانب التعيس في حياة الإنسان. شو بتخبرينا عن التعاسة؟ بقدر أحكي لك إنه العالم عبارة عن مصدر غير محدود للألم والظلم، وممكن أي حدا إنه يستخدم هذا المصدر كدافع للغرق في بحر لا نهائي من الحزن والكآبة. إذا دورت على البؤس رح تلاقيه في أي وقت وتحت أي ظرف من الظروف. طيب، هل في مؤهلات بتساعد الواحد إنه يكون تعيس؟ يعني مثلاً إذا كان بشع أو مفلس، هل الاحتمالية يكون أتعس أكبر؟ لا، هذا كله حكي فاضي. مش ضروري تكون بشع ومفلس وما عندك مواهب عشان تكون تعيس. ما ياما ناس مشاهير ومليونيرية انتحروا من كتر الحزن والتعاسة. كل حدا فينا عنده فرصة إنه يكون تعيس. دكتورة، أنت عم تعطينا أمل كبير إنه نجرب الحزن والتعاسة يلي بنسمع عنها بس ونشوفها في وجوه الناس، بس مش قادرين نحس فيها. فيك تحكي لنا أكتر كيف بنقدر نزيد مستوى الحزن والكآبة في حياتنا اليومية؟ أول وأهم قاعدة للتعاسة، بغض النظر عما يحدث، ركز على الجانب السلبي. كيف يعني؟ إحنا عايشين في عالم معقد وغير مفهوم، وعقولنا كبشر إلها القدرة على تسويغ وتبرير كل إشي، فكتير سهل إنك تقدر تلاقي إشي بيخزي في كل موقف بمر عليك بحياتك. تقدري تعطينا أمثلة دكتورة علا؟ يعني مثلا انعرض عليك شغل في شركة كبيرة في مجال تخصصك، هذا الإشي بيخزي طبعاً، لأنه هلأ الكل رح يصير يطلب منك مصاري وما رح يكون عندك وقت تطلع مع أصحابك. إجتك منحة لتدرس في ألمانيا، هلأ لازم تتعلم لغة جديدة وتتعرف على ناس جداد، وفوق هذا كله إمك مش موجودة هناك عشان تطبخ لك الأكلات اللي بتحبها. تزوجت واستقريت مع شريك حياة بيحبك وبيدعمك، هلأ رح تصير تشوف نفس الوجه كل يوم. واو، بصراحة ما خطر على بالي فكر فيها بهالطريقة. تاني قاعدة لتحقيق التعاسة، أنت دائماً ضحية. إذا بدك تضمن إنك تضلك تعيس لفترة أطول، لازم تقرر إنه من المستحيل إنك تكون السبب في أي إشي بيصير بحياتك، وإنك ما عندك القدرة إنك تغير وضعك بأي طريقة. أنت دايماً مظلوم والكل ضدك. معك حق دكتورة. إذا منلاحظ على الناس اللي حوالينا منلاقيهم عم يتحملوا مسؤولية كل شيء سيء بالحياة. كتير صاير هالشي منتشر في آخر فترة، زي اللي بيجي بيحكي لك صحيح ما معي فلوس أشتري عواعي جديدة، بس عندي أكل وشرب وبكفوني. أو اسمعي هاي، بيجي بيقول لك صحيح إنه مرتي خانتني مع أعز أصحابي، بس الحمد لله إني عرفت وطلعت الناس السامة من حياتي. هاي الناس تبع الإيجابية والسعادة إشي بخزي. يعني ليش الواحد يقبل إنه يتحمل مسؤولية وضعه لما بالمقابل بيقدر إنه يلعب دور الضحية ويخلي الناس تساعده وتحزن وتشفق عليه؟ الأفضل إنك تمتص وقت وطاقة كل حدا حواليك وتزن فوق راسهم وتشكيلهم عن الظلم اللانهائي اللي حضرتك عايش فيه. برافو دكتورة، أبدعتي. أرجوكي احكي لنا كيف فينا نكون أتعس وأتعس. ثالث قاعدة عبارة عن حقيقة بنعيشها كلنا، وهي حقيقة مؤلمة فعلياً، لا أحد يفهمك على الإطلاق. بس دكتورة، مش إحنا كبشر منحتاج واحد يحس فينا ويفهم علينا؟ خليني أحكي لك شغلة، لما تكون تعيس فعلاً رح تعرف إنه ما حدا بيفهمك ولا بيفهم المشاكل اللي عم تمرق فيها. الناس ما وقفت في الطابور اللي انكسر ظهرك وإنت واقف فيه عم تستنى عشان تدخل حفلة نيكي ميناج. الناس ما داقت طعم الآيس كريم اللي وقع من إيدك وإنت ماشي. الناس ما عاشت مرارة الخيانة اللي تجرعتها لما أصحابك راحوا على السينما بدونك. أنت وحيد في كوكب يعيش عليه البلايين من الأشخاص، تجاربك مميزة وفريدة من نوعها.
في هاي الحالة مش واجب علينا نوصل إحساسنا وأفكارنا للناس؟ أكيد أكيد. وهذا الإشي بياخدني للقاعدة الرابعة: تجادل مع الآخرين حول كل شيء. إذا كل إشي في حياتك زبالة وما حدا فاهم عليك أو حاسس فيك، فمن المنطقي إنك تقضي كل حياتك عم بتحاول تشرح معاناتك للناس. دكتورة، احكي لنا عن موقف واقعي بتطبق فيه هالقاعدة. مثلا ممكن أصحابك يجوا يحكوا لك إنك لازم تبلش تدور على شغل جديد أو تبلش تشتغل بشكل مستقل عشان تقدر تترك وظيفتك الحالية اللي صار لك قرن عم تشتكي منها كل يوم على قد ما هي زبالة. بس هم فعلياً ما بيفهموا قد ايه الواحد صعب إنه يلاقي شغل جديد، وإنه الشغل المستقل ما بيحقق لك الاستقرار اللي أنت بدك إياه. وبعدين أنت ما درست في جامعة 5 نجوم، وأبوك مش مليونير، وما عندك معارف زي فلان وعلان يوظفوك في شغل محترم. وحضرتك لازم تفهم أصحابك كل هذا الحكي وتبرر لهم ليش نصيحتهم مش نافعة، وليش كتير أسهل إنك تروح كل يوم على نفس الشغل الزبالة وتشوف نفس الوجوه الزبالة وتتعامل مع مدير زبالة وتاخد راتب زبالة وتمرق بكل هاي التعاسة كل يوم عشان ترجع على البيت تتخدر لمدة كم من ساعة بالليل وتعيد نفس اليوم لمدة سنين. واو. أهم إشي تكون عارف إنه في ناس رح يمثلوا عليك إنهم حاسين فيك بس لأنهم شفقانين عليك مش أكتر، فما تنسى تذكرهم إنه يخفوا عليك ويبطلوا تمثيل، لأنه مستحيل حدا يحس فيك. في كمان ناس رح يحكوا لك إنهم حاسين فيك، هدول أوسخ نوع، لأنه وصلت معهم الوقاحة لدرجة إنهم متخيلين إنهم فعلا حاسين بمعاناتك، وهذا إشي مستحيل، لأنه زي ما قلت لك قبل أنت مميز. بلشت أحس الحزن والهم عم ياكلوني أكل. هلأ بما إنه اتفقنا إنه كل حدا غيرك دايماً غلطان ومش فاهم، فمن الطبيعي إنه بعد فترة يصيروا كل الناس بنظرك زي بعض. يعني لما يكون كل حدا متخلف وكل إشي بيخزي، فليش لحتى أصلاً تميز بين الناس؟ زدهم كلهم بنفس الزاوية بمخك وريح حالك. لما توصل لهاي المرحلة بتكون وصلت لأسمى المراحل الذهنية، لقمة التعاسة والبؤس. بتصير بما يعرف بالإنسان الساخط، وبتصير تمارس السخط مش بس على مشاكلك بل على مشاكل العالم كله. نسبة الناس اللي عايشين تحت خط الفقر وصلت ل 30% في الدولة. عادي 30% نسبة صغيرة مقارنة ب70%، ومعناها إنه هدول الناس جهلة وبدهم يأكلوا من تعب غيرهم. عدد اللاجئين في العالم وصل ل70 مليون لاجئ. عادي ما عرفوا يحلوا مشاكل بلدهم فراحوا يخربوا بلدان غيرهم. 60,000 كيلومتر مربع من الغابات انحرق بأستراليا بسبب الاحتباس الحراري. بلا احتباس حراري بلا حكي فاضي، فكنا يا زلمة. بيكون عندك رأي في كل إشي بس انت فعليا مش عم تعمل ولا إشي عشان تغير إشي، وهيك بتحافظ على دورك كضحية في المجتمع، ودايما بيكون عندك إشي تتجادل مع الآخرين عليه. دكتورة علا، الكلام اللي حكيتيه عظيم جدا، بس أنا عندي سؤال أكيد بيخطر على بال كل واحد فينا. ليش لحتى أكون تعيس لطول الوقت؟ معقول عم تسألني هذا السؤال؟ لما تكون تعيس دايما رح يكون في ناس حواليك عم بتواسيك وبتحسسك بأهميتك، لأنه التعاسة بتجذب الانتباه. لما تكون تعيس بتقدر تحس بالأمان لما تلعب دور الضحية بدل ما إنك تحس بالخوف من المسؤولية. كتير إشي بيخوف إنك تحاول تغير حالك وتغير العالم، فمن الأفضل إنك تكون تعيس على إنك تكون خايف. لما تكون تعيس ما حدا رح يتوقع منك إشي، ودايما رح يكون عندك عذر لما الوضع يبلش يتدهور. لما تكون تعيس رح تحس إنه العالم ضدك بدل ما تتقبل حقيقة إنه العالم يدوب شايفك أصلاً، وإنه أنت اللي لازم تشتغل وتتعب عشان تكسب إعجاب الآخرين وتحقق أهدافك. لما تكون تعيس بتقدر تستنى ليجي حدا يساعدك بدل ما إنك أنت تساعد حالك. بتقدر تتظاهر قد ايه العالم بيكرهك عشان ما حدا يحس قد ايه أنت بتكره حالك. لما تكون تعيس بتقدر تتجاهل حقيقة إنك في مرحلة من مراحل حياتك انجرحت جرح عميق، وإنه هذا الجرح مش هو النهاية. دكتورة علا، شكراً لتواجدك معنا اليوم ومساهمتك في تحقيق التعاسة الحقيقية في حياة كل مشاهد وحياتي بالأخص. أنا وفريق العمل بتمنى لك كل النجاح، وشكراً على وقتك الثمين، وحلي عنا.
وقف لي يا زلمه. شو هيدا يا زلمه؟ هيدا يعني من وين جايبها مان؟